السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. عواشركم مبروكه باش كتمناو. الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم روتين ديال الخدمة وديال الدار وكيفاش كنوفق بيناتهم. كنتمنى la vidéo ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. هنا كان اليوم الثاني في رمضان، كانت عندي طلبية ديال بيفي في la clinique، غير l'installation ديال الطبالي مع les accessoires. العمارة كانت من عند ال cliente. هنا كنت بوحدي، ما كانش معايا صديقتي حكيمه، صراحة خلات بلاصتها، كانت عندها ظروف خاصه. هنا كيف ما غادي تشوفوا معايا، من بعد ما وصلت la clinique قديت الطبالي و les ballons، حطيت les accessoires وخديت العمارة من عند ال cliente حطيتها، وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال البوفيه. اختارت الطبالي البيضين، كيجيو غزالين ما شاء الله. من بعد ما ساليت l'installation ديال البوفيه دزت المرشان، خديت القلايه الهوائية. صراحة رجلي هو اللي كان باغيها، اما انا ما كانش عندي فكرة ناخذها. دابا كيف ما كتشوفوا معايا خدينا la marque Tefal Digital 4 يترو. دابا ما نقدرش نقول لكم الراي ديالي فيها حتى نجربها مزيان ان شاء الله ونشارك معكم الراي ديالي. هنا كيف ما كتشوفوا كنوريكم فيها كتقلي الفريت، الدجاج، اللحم، الحوت، les cupcakes، الخبز، ويمكن لكم تقادوها على حسب شنو بغيتو، ماشي ضروري تتبعوا هذاك الموني اللي فيها. ان شاء الله نشارك معكم فيها بزاف ديال الوصفات. كيف ما كتشوفوا معايا درت فيها الفريت من بعد ما ضفت ليه معلقه صغيرة ديال الزيت وحركته مزيان. صافي غادي نديرو على ال programme ديال الفريت النيت اللي كاين في الموني على 200 درجه، والوقت 15 دقيقة. من بعد ما كدوز 10 دقائق كنجبدو كنحركو وكنرجعو باش يتحمر كامل. من بعد ما تقلى الفريت كيف ما كتشوفوا معايا كيجي محمر وناشف ومقرمش. غادي نقاد معكم به تاكوس جماعي كيجي ساهل ولذيذ. انا غادي نشارك معكم تاكوس جماعي في الفران كيجي ساهل ولذيذ. كيف ما كتشوفوا معايا خديت ال moule ديال الفران، كنفرش ليه خبز طاكوس بهذه الطريقة. من بعد غادي ندهنو بالصلصه الجزائرية، يمكن لكم تدهنوه باي صلصه توفرات عندكم. من بعد غادي نضيف ليه الفريت اللي قليته في القلايه الهوائية، وغادي نضيف الكفتة مشحره مع البصله ومليحه وبزار وشوية ديال زيت العود. بالنسبة للحشوه يمكن لكم ديروا اللي بغيتو، يمكن لكم ديروا الدجاج او la dinde fumée، كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. من بعد غادي نضيف فوق الكفتة البانا او كريمة الطبخ، لو ما توفراتش عندكم ديروا صلصه البيشاميل كتجي زوينة. من بعد غادي نضيف الفرماج الاحمر وفرماج موتزاريلا كيف ما غادي تشوفوا معايا، وغادي نجمع الطاكوس. من بعد غادي ندهنوا شوية ديال البانا اللي بقات ليا من الفوق ونرشوا بالفرماج وندخلوا الفران، ما كيفوتش 15 دقيقة 10 دقائق، ها هو موجود وساهل ولذيذ. خليكم مع الفيديو. من بعد ما وضعت الطاكوس في الفران، هنايا غادي نحضر براوني، وصفه ديال الترموميكس. بالنسبة للمقادير غادي نخليهم لكم مضبوطين في صندوق الوصف. هنا درت نصف المقادير فقط. من بعد ما وضعت البراوني في الفران، هنايا كنحضر في بيتزا سوشي بغاوها الوليدات. بالنسبة للوصفه ديال les sushis راني مشاركاها معكم في القناة، غتلقاو الرابط ديال الفيديو في صندوق الوصف. نفس الطريقة ديال السوشي، غير هنايا الشكل مختلف. كما كتشوفوا بيتزا سوشي كتجي مربعه والروز من التحت ومن الفوق. هنايا درتها في البيض ومع sauce soya و la chapelure. غادي ندخلها للقلايه الهوائية حتى كتحمر. من بعد غادي نعمرها بداكشي اللي شاط ليا باش عمرت سوشي، وغندير فرماج احمر وفرماج موتزاريلا ونرجعها للقلايه الهوائية حتى كيذوب داك الفرماج. قبل ما ناخذ القلايه الهوائية كنت كنديرها في الفران. غير القلايه الهوائية صراحة كتعوض الفران، فرن مصغر. من بعد ما قاديت كلشي، هنا كنوجد في الطبلة. بالنسبة للطبق الرئيسي درت الكبده مع القلب مشرملين في الطاجين، ضروري رجلي كيبغي تغماس، وطبق رئيسي في الفطور، والوليدات كيبغيو الشهيوات، كل واحد كنديروا ليه خاطرو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا كنقاد في الطبيله، صافي غادي نبدا نحط داكشي اللي وجدت. بالنسبة للفطور بديتو حتى 4، ماشي غير جيت من الخدمة وبديتو، لا جيت وارتاحيت وصليت شوية وجمعت عاد بديت كنطيب. دخلت الكوزينة وكيف ما شفتوا معايا هادشي اللي قديت ما خداش مني وقت طويل، دغيا دغيا، خصوصا ملي كيكونوا الات في الكوزينة كيعاونوك وكينقصوا عليك الروينه، دغيا كتسالي. بالنسبة للتحليه قديت تحلية دانيت، راه déjà شاركت معكم في la chaîne، غادي تلقاو الرابط ديال الفيديو ديالها في صندوق الوصف. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبيله ديال اليوم. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. بالنسبة للعصير درت المونغ والليمون، العصير المفضل عندي في رمضان. الحريره كانت عندي من البارح غير سخنتها، والبيض راني سلقته ونسيت ما حطيتوش، بقات بلاصتو هي هذيك، بقات خاوية، من بعد عاد حطيته. صافي هنايا غنكون ساليت الفيديو ديال اليوم. عليا نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.